الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة. صباح الخير، عسلامة ومرحبا بكم. اليوم l'ouverture نتاع المشروع جديد ان شاء الله ليوبانت في المنصورة، شارع جميل عبد الناصر بحذا كشري يعقوبي. عندنا برشا choix موجود ان شاء الله. مرحبا بكم، تشرفونا الكل بالحضور نتاعكم. اللي حاب يبدل الديكور نتاع داره، الوان جديده، dégradation في الالوان، اسوام معقوله، مرحبا بكم الناس الكل. يعني سليم حراثي، commercial société ليوبانت. المشروع هذا عملناه في القروان بجنب كشري اليعقوبي، من أهل القروان، وإن شاء الله نالوا الرضا الجميع والنجاح. بالنسبة لل produit ات في الدهن بصفة عامة، عندنا surfacer ب 25 كيلو haut de gamme، عندنا ب 40، عندنا ال mastic اللي هو enduit rouge وال bleu، يغطي ويشرجي الحيط وبيوضية ناصعة فيه ال mastic. بالنسبة لل couleur ات، عندنا أكثر من 5000 couleur، أي couleur يطلبوه موجود، وحتى إذا كان واحد يتعوق حتى في كيلو يجيه نفس ال couleur، ما يتغيرش حتى dégradation، 100% كيف كيف أي couleur يطلبوه. مثلا طلب 5 كيلو مثلا ومن بعد تعوق في كيلو، يجيه نفس ال couleur 100%، ما يتغيرش حتى dégradation، 100% كيف كيف. بالنسبة لل décoration موجود tous les produits، عندنا حتى produit ات يمكن ما معناها ما زالت ما هبطتش لتونس، وعندنا منها احنا تو لنا برشا produit ات. بالنسبة لل décoration عندنا مثلا ال métallisé، عندنا السابيادور، عندنا الارتيكو، عندنا الجالاكسي، ال tache الجويده وال tache الخشينه، عندنا الارتيكو ال reflet، reflet ات، برشا reflet ات، ثم يجي سبع reflet ات. عندنا ال Ribergomme اللي يسموه برشا ناس اخرى اصحاب المطاطي، عندنا المرمورينو، الميتيورديس، ترافارتينو. بالنسبة للجرافيتي موجود جرافيتي، حاجة haut de gamme، حاجة طيارة مزيانة برشا، couleur ات زادة مزيانة مزيانة برشا. مرحبا بكم ومرحبا بالدهانة اللي جات الكل. كان أني ثابت الرحموني، وكيل شركة ليوبانت اللي هي تونسية إيطالية. عندنا جميع ال produit ات في الديكور والجرافيتي وكل ما هو décoratif. عندنا فروع محلولة بقدرة ربي على جميع ولايات البلاد التونسية. قاعدين نحضروا باش نوجدوا produit ات جديدة مش موجودة في تونس. بقدرة ربي أيامات معدودة وبقدرة ربي كل شيء يوصل. اللي نوعدوا به اللي مش يتعاملوا معنا نعطيهم produit premier choix، اللي هي حاجة قليل وجودها في البلاد تو. نحاولوا زاد نوفروا produit اتنا في الوقت المطلوب، خاطر وقت تدخل ال saison معناها نحاولوا باش نوفروا بالوقت، واللي معناها كما نقولوا ناقص شوية حتى في l'application، عندنا شكون زاد نعطيوه ال numéro نتاعو يولي يتصلوا بيه ويفهمهم شنو كيفاش تخدم جميع ال produit ات. الحياة FM، الحياة FM، زهرة الحياة.